السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد. حبايبي الغاليين في كل مكان، عاملين ايه؟ ان شاء الله يا رب تكونوا في اتم صحة واحسن حال. فيديو جديد النهاردة ان شاء الله. الفيديو بتاعي النهاردة يعجبكم وينور رضاكم. بتمنى منك لو اول مرة بتزوري قناتي نوريني باشتراكك عن طريق كلمة اشتراك بالاحمر تحت الفيديو، وفعلي زر الجرس على الكل علشان كل ما انزل فيديو جديد يوصلك اشعار بيه. فضلا منكم ما تنسوش تدعموني بلايك للفيديو تشجيعا منكم ليا. نبدأ يومنا كده بسم الله. وعايزه اقول لكم ان انتوا وحشتوني وحشتوني وحشتوني. ربنا يا رب ما يحرمني منكم ابدا ولا من كلامكم وكومنتاتكم اللي زي القمر اللي زيكم. ربنا يديمكم نعمه في حياتي ويعزكم ويكبر خاطركم زي ما بتكبروا بخاطري بكلامكم الجميل. نبدا يومنا النهارده. عفوا. النهارده يوم السوق ومشتريات السوق، وعايزه اقول لكم ان انا نازله السوق يا ولاد ب150 جنيه. والله العظيم يعني انا ما كنتش هنزل اصلا. رحت النهارده عشان اقدم لعلي ابني في المدرسه، ودفعت مصاريف المدرسه والدوسيه وشويه اوراق كده يعني، فاخدت مني فلوس فوق ما كنت متوقعه. فالمهم الحمد لله والشكر لله اللي اتبقى لي من ال1000 جنيه 150 جنيه. فقلت يلا خير وبركه مش مشكله. المهم كده ان ربنا يا رب يوفقه كده وينجحه ويجعله يا رب كده من الصالحين الفالحين، اللهم امين يا رب العالمين. فقلت خلاص انا هنزل السوق بال150 جنيه امشي نفسي بيهم على القد. حبيت كده ان انا اكون واضحه وصريحه معاكم علشان ايه؟ انتوا عارفين ان انا دايما يعني اللي في قلبي بقوله لكم على طول، وبحب ان انا اطلع لكم كده من غير اي تجميل ولا تزويق ولا اي حاجه، على طبيعتي كده. بصوا بقى الملوخيه اليومين دول ما اجملها وما اطعمها وريحه ومنعنعه كده وزي الفل، رغم ان الجو كان حر قوي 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 النهارده، ولكن الملوخيه بصراحه كانت جميله قوي في السوق وريحتها في منتهى الجمال. وكمان سعرها حلو جدا جدا، من التفريزات الحلوه قوي قوي رمضان وطول السنه عايزه اقولك. وان هي كمان من الحاجات اللي سعرها حلو جدا. هتجيبيها كده تغسليها وتقطفيها وتفرميها وتغلي كده كوبايه ميه، مش شوربه يا بنات، ميه تغليها. واول ما تغلي كده تروحي نازله بالملوخيه بعد ما تخرطيها، تفك بس معاكي في الميه كده، وبعدين تسيبيها لعند ما تبرد، وتروحي معبياها كده في اكياس وشايلاها في الفريزر، تفضل معاكي بالوضع ده من السنه للسنه. بتبقى حلوه جدا وفي منتهى الجمال. وكمان حبايبي السنه اللي فاتت كانوا قالوا لي في الكومنتات بنقطفها كده وبنشيلها ورق بحاله زي ما هو كده في اكياس، واول ما بنطلعها من الفريزر بنضربها في الكب. بصراحه انا ما جربتش الطريقه دي لسه، بس ان شاء الله اجربها معاكم السنه دي ونشوف كده الدنيا فيها ايه. فانا بقول لكم دي الطريقه اللي انا دايما بعملها وبتطلع حلوه وبتفضل خضره من السنه للسنه، بتبقى جميله جدا جدا ما شاء الله. فعايزه اقول لكم ان هي اسعارها حلوه قوي قوي، لو جبتي بقى اليومين دول وفرستي رمضان هتكون في منتهى الجمال. عايزه اقول لكم ان انا كمان النهارده اتفاجئت من سعر الباميه. سعر البامية النهاردة كان حلو جدا جدا، الكيلو ب20 جنيه، اللهم بارك، حاجة كده جميلة جميلة جميلة. اتبسطت قوي قوي لما لقيتها بالسعر ده بصراحة. ولكن عارفين اللي هو ايه، تأتي الرياح بما لا تشتهي السفن، ومش بيقولوا كده برضو؟ يعني خلاص هو انا مش معايا فلوس، فمش عارفه اعمل ايه بصراحه. فكان نفسي قوي النهارده يكون معايا فلوس عشان اقدر اجيب وافرز، ولكن الخيره في ما اختاره الله. ان شاء الله الاسبوع الجاي اجيب وافرز بامر الله تعالى. هي بس المشكله ان انتي مش بتنقيها، هو بيعبيها لك كده ببعضها صغيره في كبيره كده ب20 جنيه. حلوه جدا جدا يعني، سعرها اللهم بارك حلوه قوي. ربنا يرخي كمان وكمان يا رب، ويرخي قوت المسلمين اللهم امين. المهم جبت كيلو. مش عارفه بصراحه انا ممكن اطبخه او ممكن افرزه، بس انا عاده ما بحبش ان انا افرز الباميايه اللي بتكون كبيره قوي دي. انا بحب الباميايه الوسط، بتبقى احلى في التفريز اكتر من الكبيره. فممكن ان انا برضو الكيلو هيبقى كتير وجبه، فممكن ان انا انقي الصغيره بس افرزها واعملها كيس كده واشيلها، والكبيره اطبخها على طول. فان شاء الله دينا مع بعض وهنشوف بامر الله تعالى. المهم جبت كيلو. الكيلو الباميه زي ما قلت لكم ب20 جنيه، سعرها حلو جدا جدا. الخيار بقى من الحاجات اللي شايفه نفسها بقالها مده طويله وشكله خلاص هو اتسعر باين على كده. الخيار الكبير ده الكيلو عامل 15 جنيه. هو مش كبير قوي، هو ما شاء الله حلو يعني، مش الكبير قوي قوي اللي بالكم فيه، لا ما شاء الله هو حجمه كويس جدا. الكيلو ب15 جنيه، والصغنن اللي هو اكبر من الصبع شويه ده كان الكيلو عامل 25 جنيه. فالفرق طبعا 10 جنيه. فقلت لا يعني ده حلو برضو، مش كبير قوي، ما فيش فيه بذر من جوه ولا اي حاجه.
فقلت برضو كويس هيمشي الدنيا وهيمشي معايا وفضل ونعمة. وعارفين انتوا المثل اللي بيقولك ريحة البر ولا عدمه، فهو كده بالظبط. فجبت كيلو، قلت يبقى ايه للسلطة جنب فطار جنب اي حاجة، الكيلو ب15 جنيه، ما شاء الله حلو جدا. الطماطم كمان كانت من الحاجات الحلوة قوي، النهاردة جبتها ب4 جنيه، ما شاء الله جميلة حلوة قوي يعني، حمرة وجميلة جدا. فانا مرضتش اكتر لاني بامر الله تعالى، بامر الله ناوية ان انا هجيب قفص باذن الله يعني، وهعمله صلصة واشيله في الفريزر، لان بصراحة خلاص انا يعتبر مفيش عندي في الفريزر غير كيسين باين او حاجة زي كده. فان شاء الله بامر الله العربية بتعدي كل يوم من تحت البيت، انا سألته قال لي القفص 30 كيلو عامل 130 جنيه، يعني الكيلو بيقف في حوالي 4 جنيه مثلا، فحلو جدا يعني ما شاء الله. برضو الطماطم بتاعته جميلة، فبأمر الله لما يعدي الأسبوع ده بأمر الله أجيب قفص وهنعمله إن شاء الله مع بعض. جبت 2 كيلو طماطم، جبت 2 كيلو ونص ب10 جنيه، والبطاطس كمان كانت الكيلو ب10 جنيه، ما شاء الله حلوة يعني، اللهم بارك حلوة. البطاطس اللي بدأت ان هي طبعا اسعارها ترفع، لان احنا يعتبر اللهم صل على النبي، يعتبر ان احنا في اخر السنة بتاعة البطاطس، فهي بتيجي دايما في الوقت ده كده، والاسعار بتاعتها بتبدأ ان هي تشد شوية، وما بتبقاش احسن حاجة كمان في السوق يعني. فده طبعا انا متعوده ان انا بجيب من الراجل ده على طول، البطاطس بتاعته بتبقى حلوه وتحمير وزبونته وجميله. فجبت 2 كيلو ب20 جنيه، مش مرضتش ان انا يعني في الصيف قوي كده ما برضاش ان انا اكتر من البطاطس عشان ما تبص عندي، فاهميني. صليتوا بينا على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. جبت البتنجان العسل ده بقى، بصي يعني زي ما بقولك دايما البتنجانية عشان متبقاش مبذرة معاكي وتبقى حلوة، البتنجانة تبقى خفيفة وتيجي كده تخبطي عليها تلاقي صوتها بيرن، اسمعي كده بالظبط كده. فكده تبقى البتنجانه معاكي لما تكون خفيفه وبتعمل صوت كده، اعرفي ان هي من جوه هتبقى قلبها زي البفته البيضه كده، مفيش فيها بذر ولا اي حاجه، بتكون جميله جدا بقى في المسقعه. البابا غنوج في الصيف ده كمان بيبقى اجمل بكتير من المسقعه. ان شاء الله اعمله معاكم في الفيديو اللي جاي بامر الله، هيعجبكم طريقته جدا، وبيبقى طعمه زي السكر وحلوه قوي قوي. اللهم صل على سيدنا النبي. جبت كمان نص كيلو فلفل، في الصيف بقى بحب قوي الفلفل الملون ده، بصوا بيبقى حلو قوي قوي قوي، طعمه وريحه وشكل بيبقى في منتهى الجمال. فانا نوعت كده في النص كيلو، جبته بقى اخضر على اصفر على احمر زي ما انتم شايفينه كده، ما شاء الله حلو جدا. النص كيلو عامل 5 جنيه. والفلفل من الحاجات اللي اسعارها حلو جدا اليومين دول، بقى لها فتره بصراحه، بقى له فتره اسعاره حلوه جدا. فجبت نص كيلو بس، قلت يمشيني برضو عشان انتوا عارفين زي ما قلت لكم ان هما كانوا 150 جنيه، فكنت عايزه ان انا احاول على قد الامكان كده ان انا اجيب كل اللي ناقصني في البيت، لو كميات قليله تمشيني. انتوا عارفين ان انا بنزل كده كده كل اسبوع. المهم جبت لهم فاكهه برضو، قلت مش هرجع بقى ايدي فاضيه برضو، فجبت ايه يعني جبت لهم كيلو عنب. العنب كان الكيلو عامل 25 جنيه. حطيت لي ربنا يبارك لها يا رب، حطيت لي احمر على اللي هو العنب اللي هو البناتي الاخضر ده، ما شاء الله سكر طعمه حلو قوي. طبعا انتوا عارفين اليومين دول اللي هو عز ورق عز العنب نفسه قصدي، يعني من الفاكهه الحلوه قوي قوي المسكره اللي الوانها وجمالها كله اليومين دول. جبت كمان اللهم صل على النبي كيلو موز، الكيلو الموز عامل 30 جنيه. زي ما قلت لكم ما كترتش، ولكن برضو يعني ايه قلت اهو لو كل واحد هياخد له 7 موز وشويه عنب بتبقى حلوه قوي احسن من ما فيش، فاهمين قصدي. فالحمد لله فضل ونعمه يعني، مش يعني المهم ان انت تعرفي تمشي نفسك، المهم ان انت ما تحرميش ولادك، حتى لو انت لو ده ظروفك وده وضعك ودي امكانياتك، برضو مشي نفسك، بالكتير بتمشي وبالقليل بتمشي. ودايما اقول لكم الكلام ده، اللي معاه 1000 جنيه بتنزل تتسوق، واللي معاه 100 جنيه بتنزل تتسوق، فهو البركه من عند ربنا وشويه تدبير منك. مش شرط ان انا عايزه اجيب فاكهه لولادي، مش شرط اروح اجيب 3 4 كيلو عنب و3 4 كيلو موز و3 4 كيلو تفاح، خلاص يعني مشي نفسك على قد ما تقدري. هنا كنت بوريكم البصل ده، انا جبته بالسوق، البصل اللي هو معلهوش قشره، اللي هي القشره الحمراء دي متشاله من عليه، كان الكيلو ونص ب10 جنيه، انما اللي هو له قشره كان الكيلو ب10 جنيه. فدي طبعا توفير جامد جدا. فعايزه اقولك ان هو حلو قوي يعني، كده كده احنا بنشيل القشره وبنغسل البصلايه، ومش القشره مش لازمتها حاجه، فما شاء الله حلو جدا. عايزه اقولكم ان هو ناشف ما شاء الله، ماهوش طري، الراس من فوق كده ناشفه وحلو جدا جدا ما شاء الله. فجبت كيلو ونص. انا كان عندي بصل بصراحه،
بس انا قلت ايه، اجيب الكيلو ونص ده اجر منه واسيب البصل اللي هو بشرشه ده زي ما هو. فلما لقيت البصل اللي هو المقشر ده حلو وجميل ونضيف، فجبت كيلو ونص ب10. فالحاجات دي بتوفر معاكي كتير، يعني عايزه اقولك ان الحاجات دي ممكن تكوني ما بتاخديش بالك منها، ولكن في الميزانيه بتوفر معاكي كتير قوي ما شاء الله. ربنا يرزقنا البركه واياكم يا رب، اللهم امين، ويجعل بيوتنا دايما عمرنا بالخير. ومش مكسوفه خالص ان انا اطلع اقول لكم ان انا ميزانيتي قد كده، او انا ما كانش معايا الا قد كده، والحمد لله والشكر لله، ربنا سترها واتسترت الحمد لله، ونزلت وجبت كل اللي ناقصني في البيت، مش ناقصني اي حاجه، اللهم لك الحمد. فهي البركة من عند ربنا والله صدقيني. فربنا يعمر بيوتنا دايما بالخير وبالبركة. ويلا بقى هاتي، يلا بقى اليومين دول يومين البامية والملوخية، اوعي يفوتك الموسم ده لرمضان ولطول السنة. يعني ما شاء الله سعرهم حلو جدا، ومن الاكلات اللي هي بتبقى جميلة جدا جدا جدا، وبيبقى طعمها كده في منتهى الجمال بصراحة. من اكتر الاكلات اللي انا بحبها الملوخية الخضراء والبامية. وكمان الملوخية بجيب منها برضو وبنشف، ان شاء الله بوريكم طريقتي في التنشيف بتاع الملوخية، بتبقى حلوة جدا جدا، وبتفضل برضو بتبقى ناشفة وبتفضل خضرة برضو. المهم ان انتي ما تعرضهاش للشمس طول ما هي طرية. فان شاء الله هبقى اعملها معاكم الفيديوهات الجايه بامر الله. الاسبوع الجاي ننزل ونجيب بقى كل اللي نفسنا فيه، ونفرز بقى كل حاجه بامر الله تعالى ان شاء الله. ربنا يديني ويديكم الصحه وطولة العمر، اللهم امين يا رب العالمين. ويجعل بيوتنا دايما يا رب عمرانه بالستر وبالصحه وبالخير وبالرضا، اللهم امين يا رب العالمين. بتمنى من كل قلبي الفيديو بتاعي النهارده يكون عجبكم، وتكوني كده طلعتي بفكره حلوه من الفيديو. دمتم في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.